وإمام المرسلين وعلى وفد المتقبلين الذي بعث الله سبحانه وتعالى رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل عليه وعلى أفضل صحابته سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى سيدنا علي بن أبي طالب. وقد روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: سيدة نساء أهل الجنة فاطمة. اللهم فصل عليهم أجمعين. اللهم يا أرحم الراحمين ارض اللهم عن سائر الصحابة أجمعين، أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمهات المؤمنين وسائر الصحابة أجمعين الذين روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. أيها الناس، أما بعد، فأيها الناس، فإن الله سبحانه وتعالى أمرنا بالتقوى، أمرنا بالتوحيد، فإن التوحيد رأس الطاعات والتقوى ملاك الحسنات. وإن الله سبحانه وتعالى أمرنا بالتقوى فقال جل وعلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس، إن الله سبحانه وتعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم أمرنا بأن تكون كلمتنا واحدة، فإن قرآننا واحد، وكعبتنا واحدة، ورسولنا واحد، وكتابنا واحد، وفقهنا واحد. فالله أن نفرق بين أنفسنا وأن نعمل بقول الله سبحانه وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. اللهم يا أرحم الراحمين وفقنا لخدمة دينك حسب ما تحب وترضى يا أرحم الراحمين. وإن الله سبحانه وتعالى قد أمرنا بالتقوى، ومعنى التقوى أن يشعر الإنسان في كل حين من حياته أنه بمرء من الله سبحانه وتعالى، وأنه يحاسب على جميع أقواله وأفعاله يوم القيامة. وقد ورد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا تزال قدم ابن عبد حتى يسأل عن أربع: عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه، وعن ماله من أين اكتسبه وأين أنفقه، وعن علمه ماذا انتفع به، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. فإنني أسأل الله سبحانه وتعالى أن نستعد للإجابة عن هذه الأسئلة يوم القيامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله رحمكم الله، اتقوا الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العزيز الجليل يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ملء السماوات الله أكبر. سبحان ربي سبحان ربي سبحان ربي. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سبحان ربي سمع الله لمن حمده. الحمد ملء السماوات من الأرض الله أكبر. سبحان ربي الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. السلام عليكم وعلى عباد الله.
Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli syai'.